هل شعرت يوما بثقل غريب يستقر في صدرك؟ ذلك النوع الذي يجعل كل نفس يبدو أقصر قليلا مما ينبغي، كما لو أن رئتيك تعملان بجهد أكبر مما تحتاجان فقط لإبقائك ثابتا. إنه خفي يكاد يكون لطيفا، ومع ذلك ليس ضارا أبدا. يرافقك طوال يومك ضغط هادئ لا يمكنك تفسيره تماما، يذكرك أن شيئا ما بداخلك قد تغير. ثم هناك تلك الدغدغة المألوفة في مؤخرة حلقك، تلك التي تأتي في أسوأ اللحظات الممكنة، فتباغتك على حين غرة وتخرجك عما كنت تحاول التركيز عليه. يبدو الأمر صغيرا، لكنه لا يبقى صغيرا أبدا، يتراكم وينتظر، ثم ينفجر في سعال يبدو أن صداه قادم من مكان أعمق من حلقك، ما يجعل السعال المزمن مرهقا للغاية. ليس السعال نفسه فحسب، بل توقعه. تبدأ بملاحظة كل تغيير طفيف في تنفسك، وكل جفاف في الهواء، وكل إشارة صغيرة تنذر بتحضير جسمك لنوبة أخرى. في الليل تستلقي ساكنا تماما، آملا أن يدوم هذا الهدوء، مدركا أنه نادرا ما يدوم. تتساءل ما الذي أثاره هذه المرة؟ هل كان شيئا أكلته؟ أم الطقس؟ أم الغبار في الغرفة؟ أم ذكرى؟ الحقيقة غامضة، وهذا الشك يرهقك أكثر من السعال نفسه. هناك ثقل يستقر في ذهنك أيضا، نادرا ما يدركه الناس. تبدأ بالشعور بأنك أكبر من سنك وأكثر هشاشة، كما لو أن جسدك يخونك ببطء وعناد. تتردد قبل أن تطيل الكلام، لأنك تعلم أن الانزعاج سيزداد. تتجنب المحادثات الطويلة، لا تريد أن تقاطعك رئتيك. تجد نفسك جالسا على حافة التجمعات، صامتا، تكتم السعال في صدرك حتى يحترق. ببطء يضيق عالمك، ليس لأن أحدا طلب منك تقليصه، ولكن لأن التنفس براحة أصبح تفاوضا هادئا. ومع ذلك في أعماقك تشعر أن هناك ما هو أكثر من مجرد سعال بسيط. تشعر أن جسدك يحاول التواصل بشيء ما، شيء خفي، شيء مستمر، شيء لم تفهمه تماما. إنه ليس صراخا طلبا للمساعدة، ولكنه ليس صامتا أيضا. إنه يهمس من خلال الضيق، من خلال الثقل، من خلال تلك الرغبة الصغيرة ولكن المستمرة في تنظيف حلقك. لقد فهم الأطباء القدماء هذه الفارق الدقيق بطرق غالبا ما نتجاهلها اليوم. اعتقد ابن سينا أن السعال المستمر ليس مجرد تهيج ميكانيكي، ولكنه علامة على اختلال التوازن، إشارة إلى أن الانسجام بين التنفس والرطوبة والدفء والعاطفة قد تعرض للاضطراب بالنسبة له. كانت الرئتان رواة قصص، لقد كشفتا عن أشياء حاول باقي الجسم إخفاءها. لذا عندما يعود ذلك الضغط المألوف، عندما يضيق أنفاسك حتى وأنت جالس ساكنا، عندما يرتفع السعال ليس من حلقك بل من مكان أعمق، فإن السؤال ليس ببساطة لماذا يتكرر هذا؟ السؤال الحقيقي هو ما الذي يحاول جسدي إخباري به الآن؟ لأن السعال الذي يستمر لا يخلو من معنى. إنه رسالة مغلفة بعدم الراحة، إنه تحذير مغلف بالتكرار. وإذا تعايشت معه طويلا بما فيه الكفاية، يمكنك أن تدرك الفرق بين انزعاج عابر وشيء يحمل ثقلا وتاريخا وضغطا لم يحل. ربما حانت اللحظة المناسبة للاستماع أخيرا، ليس بخوف ولا بنفاذ صبر، بل بفضول أكثر هدوءا وصدقا. ربما كان أنفاسك يطلب انتباهك منذ زمن طويل قبل أن تدرك ذلك. ربما كان جسدك يحاول إرشادك نحو شيء ما، نحو الفهم، نحو التوازن، نحو الراحة. لأن الشفاء غالبا لا يبدأ بالإلحاح، بل بالوعي، لا بالمقاومة، بل بالاستعداد لسماع همسات جسدك التي كان يرسلها إليك. منذ البداية كان ابن سينا يؤمن بأن الرئتين لا تعملان منفردتين، فعندما ينظر إلى شخص يكافح للتنفس بحرية، لا يرى عضوا منفردا يعجز عن أداء وظيفته، بل يرى حوارا داخليا كاملا يتخبط. رأى القلب يرسل إشارات توتر، والجهاز الهضمي يحدث اختلالات دقيقة، والعقل يحمل أعباء هادئة تضيق النفس دون أن يلاحظ أحد. بالنسبة له تعكس الرئتان قصة حياة الإنسان كاملة. وصف السعال بأنه نتيجة أسباب متشابكة، وهي عبارة تبدو عصرية بشكل مدهش عندما تفكر في عدد الطبقات التي تسهم في نفس واحد. تخيل أنك تقضي ساعات طويلة في الداخل محاطا بهواء راكد يجفف حلقك ببطء. لا يبدو الجفاف دراماتيكيا، لكنه يطلق سلسلة من ردود الفعل. تتنفس بشكل أكثر سطحية، ويتصلب صدرك، وتصبح رئتيك أقل استعدادا للتمدد بشكل كامل. وبحلول الوقت الذي تشعر فيه بعدم الراحة، يكون الخلل قد استقر بالفعل. أو تخيل كيف يغير التوتر إيقاع تنفسك بهدوء. في الأيام الصعبة تستنشق ما يكفي فقط للعيش، دون أن يكون عميقا، بما يكفي لتفريغ صدرك تماما.
لاحظ ابن سينا هذا منذ قرون. عندما يضيق القلب العاطفي يتبعه الصدر المادي، وعندما يضيق الصدر تتراكم الرطوبة وتحبس الحرارة، وتكافح الرئتان للحفاظ على تناغمهما، ما يظهر على شكل سعال، غالبا ما يكون الصدى الأخير لشيء بدأ كتوتر. لعب الطعام أيضا دورا هاما في تشخيصه. لاحظ أن الأشخاص الذين يتناولون وجبات دسمة ومبللة في وقت متأخر من الليل غالبا ما يستيقظون وهم يعانون من احتقان أو تهيج مستمر. في الحلق تناول الطعام بسرعة، أو تناول الطعام بانفعال، أو تناول الطعام خارج الروتين بدلا من الحاجة، كلها عوامل تعكر صفو ما أسماه مناخ الجسم الداخلي. عندما يصبح هذا المناخ رطبا أو دافئا جدا تستجيب الرئتان ببلغم أو ثقل أو سعال مستمر يبدو أنه يظهر دون سابق إنذار. حتى عادة البقاء مستيقظا لفترة طويلة بعد أن يطلب الجسم الراحة تسبب له خللا في التوازن النفسي. كان يعتقد أن التعب يضعف قدرة الجسم على التخلص من المهيجات طبيعيا. عندما ترهق نفسك بالسهر لساعات متأخرة متجاهلا عملية تجديد الطاقة التي تعتمد عليها أجهزتك، يفقد تنفسك عمقه الطبيعي، تصبح الرئتان بطيئتين، يصبح السعال تذكيرا بأنك تعيش حياة غير متناغمة مع توقيتك الداخلي. كانت جودة الهواء جانبا آخر من القصة. تحدث ابن سينا كثيرا عن كيفية اختلال توازن الحرارة والرطوبة في الرئتين بسبب البيئات القاسية أو الملوثة أو شديدة الرطوبة. قد نتحدث اليوم عن الضباب الدخاني أو مسببات الحساسية، لكنه وصفه بأنه إجبار الجسم على مقاومة اختلال التوازن الخارجي بينما يتعامل بالفعل مع اختلالات داخلية. عندما تصطدم القوتين تتحمل الرئتان العبء، ويصبح السعال رسولا ينقل أخبارا نفضل تجاهلها. كان يولي اهتماما بالغا أيضا للمشاعر التي لم يعبر عنها. كان للحزن والغضب والقلق بصمات جسدية في جسده. كان الحزن يثقل كاهل الرئتين، والغضب يضيق الصدر، والقلق يشتت التنفس في أنماط قصيرة وغير فعالة. بالنسبة له لم يكن الخلل العاطفي مجرد فكرة مجردة، بل كان اضطرابا قابلا للقياس يضعف التنفس ويجعل الرئتين عرضة للتهيج. من أبرز ملاحظاته أن الناس نادرا ما يتعرفون على العلامات المبكرة لاختلال التوازن التنفسي، لأنهم يتأقلمون بسرعة مع الانزعاج، يتسامحون مع قليل من الضيق، ويتجاهلون قليلا من الجفاف، ويتجاهلون قليلا من التعب. لكن كل تنازل صغير يتراكم حتى يصر الجسم أخيرا على أن يسمع من خلال السعال المستمر أو اضطراب النوم أو الشعور المفاجئ بأن التنفس أصبح مجهدا. تعامل ابن سينا مع هذه القضايا بعقلية من يقرأ نمطا خفيا. لم يتعامل مع الأعراض كأحداث معزولة، بل كأدلة تشير إلى سبب أعمق. عندما جاءه شخص يعاني من سعال مزمن لم يبحث فورا عن سبب واحد، بل استمع إلى عاداته ومشاعره وبيئته وروتينه. أدرك أن الشفاء يتطلب استعادة التوازن في جميع أنحاء الجسم. هذه النظرة الشاملة أتاحت له رؤية روابط غالبا ما تغفلها الحياة العصرية. قد تظن أن سعالك ناتج عن قشعريرة أو استنشاق غبار، لكنه كان يسألك إن كنت تنام متأخرا أو تقلق كثيرا أو تأكل بطرق تثقل كاهل جسدك. كان يؤمن أن استعادة صفاء الرئتين يتطلب معالجة كل خيط يسهم في هذه العقدة. أصبح صوتا ذا سلطة لأنه أدرك تعقيد الصحة البشرية دون تبسيطها. وثق به الناس ليس لأنه قدم حلولا سريعة، بل لأنه رأى الأمور بكاملها. أدرك أن أنفاسك تحمل بصمة عاداتك ومشاعرك وبيئتك وخياراتك. عندما تتبع السعال إلى جذوره لم يكن يشخص مرضا، بل كان يكشف القصة التي كان جسدك يحاول سردها. عندما تفكر في معاناتك مع السعال المزمن فإن منظوره يدعوك للنظر إلى ما وراء السطح. ربما لا تفشل رئتيك، بل ربما تشيران إلى اختلال التوازن. ربما يكون الثقل الذي تشعر به نتيجة تراكم ضغوط صغيرة كثيرة دون أن تلاحظها. وربما يكون فهم هذه الأسباب العميقة هو الخطوة الأولى نحو التخلص من التوتر الذي حاصر أنفاسك لفترة طويلة جدا. وربما بمراقبة هذه الأنماط بنفس الوضوح الذي علمك إياه سابقا تبدأ باستعادة السهولة والحرية والقوة التي كان أنفاسك ينتظرها. لم يعتبر ابن سينا في مراقبته الدقيقة لجسد الإنسان وروحه السعال المزمن وضعف التنفس مشاكل معزولة. فبالنسبة له لم تكن الرئتان منفصلتين عن القلب أو الجهاز الهضمي أو العقل، بل كانتا جزءا من أوركسترا معقدة من الطاقة والشعور والوظيفة. ومن هذا الفهم ابتكر علاجا بسيطا من حيث المبدأ ولكنه عميق التأثير. حل من 3 أجزاء مصمم لاستعادة
ليس فقط التنفس بل حيوية وتوازن الكائن بأكمله. إنها طريقة تمر عبر الملاحظة والتحرر والاستعادة، حيث تعالج كل خطوة الجذور المتشابكة لاختلال التوازن التنفسي. يبدأ الجزء الأول من علاجه بالملاحظة هذه، ليست ملاحظة عابرة بل وعي متعمد يكاد يكون تأمليا بالجسم والتنفس. أصر ابن سينا على أنه قبل بدء أي علاج يجب على المرء أولا أن يصبح على دراية وثيقة بأنماط التوتر والركود وعدم الراحة. يطلب منك الجلوس بهدوء ووضع يدك على صدرك والشعور بارتفاع وانخفاض الرئتين والاستماع إلى إيقاع القلب والشعور بالتحولات الدقيقة في الطاقة. هذه الممارسة ليست سلبية، كل سعال، كل أزيز، كل ضيق هو رسالة، إشارة إلى اختلال التوازن. كم مرة تجاهلت هذه الرسائل معتقدا أنها تافهة أو حتمية؟ كان ابن سينا يحثك على التوقف والاستماع والسماح للجسد بالتحدث، وبذلك فأنت لا تكتفي بسرد الأعراض بل تبدأ الحوار المقدس الذي يؤدي إلى الشفاء. من الملاحظة يبرز الجزء الثاني، التحرر. هنا يؤكد ابن سينا على أهمية التخلي عن المشاعر المكبوتة والطاقة الراكدة والتوتر المتراكم. كان يعتقد أن الرئتين غالبا ما تحملان ما لا ينطق به، حزن لا يعبر عنه أبدا، وغضب لا يطلق، وخوف مدفون في أعماق النفس. تحدث هذه الضغوط الداخلية تجليا جسديا في الصدر، مما يؤدي إلى سعال مزمن وتنفس ضحل وإحساس بثقل لا يزول تماما. التحرر ليس مجرد فعل جسدي بل هو إعطاء الجسم الإذن بطرد ما احتواه لفترة طويلة جدا. قد يتخذ هذا شكل حركات لطيفة تمدد الصدر والكتفين، أو زفيرا عميقا يفرغ الرئتين تماما، أو حتى تعبيرا صوتيا، تنهيدة هادئة، أو كلمة هامسة، أو سعال متحكم فيه يسمح للجسم بالاسترخاء. كل فعل من أفعال التحرر حرفي ورمزي في آن واحد. فكما يخرج التوتر من الرئتين يخرج أيضا من العقل والقلب. تبدأ في الشعور بالخفة والاتساع والارتباط بإيقاع حيويتك الخاصة. يتضمن الجزء الثاني أيضا الاهتمام بما أسماه ابن سينا الرطوبة والحرارة الداخلية. لاحظ أن مشاكل الجهاز التنفسي غالبا ما تنشأ عندما يحتفظ الجسم برطوبة زائدة بالغم راكد، وعندما تخلو الحرارة أو الالتهاب بالتوازن الطبيعي للصدر. لمواجهة ذلك أوصى بسلسلة من الممارسات التي تنظف الرئتين دون تدخل قاس: استنشاق البخار بالأعشاب العطرية، وضغطات الصدر اللطيفة، وطقوس الترطيب تصبح أدوات للتطهير. لكن هذه ليست مجرد وصفات طبية، إنها أفعال يقظة وسبل لتكريم ذكاء الجسم الفطري. بالعناية بالرطوبة والحرارة تهيئ بيئة صافية تعمل فيها الرئتان على النحو الأمثل. تخيل الفرق الدقيق، كل استنشاق يلتقي الآن بمساحة صافية ومستقبلة بدلا من الاحتقان والمقاومة. أنت لا تجبر الرئتين على العمل، أنت تدعوهما إلى التدفق. الجزء الثالث من علاج ابن سينا هو الاستعادة، إعادة بناء القوة والطاقة والمرونة بعد مراقبة الجسم وتحريره. الاستعادة ممارسة متعددة الجوانب تشمل التغذية وتدريب التنفس وإعادة تنظيم نمط الحياة. في مجال التغذية شدد ابن سينا على الأطعمة الخفيفة والدافئة وسهلة الهضم والتي تدعم وظائف الرئة مع تقليل تراكم البلغم. الفواكه والخضروات الطازجة والأعشاب التي تقوي الجهاز التنفسي والسوائل الدافئة تصبح أكثر من مجرد وجبات، إنها دواء. لكن التغذية وحدها لا تكفي. تتطلب الاستعادة تنمية التنفس نفسه، التدريب الواعي على الشهيق والزفير لتوسيع الرئتين بالكامل وتزويد الدم بالأكسجين والتخلص من التوتر المتبقي. يمكن للتمارين اليومية البسيطة إذا ما مورست بوعي أن تحول الرئتين من عضوين ضعيفين ومتفاعلين إلى أدوات حيوية. كل نفس متعمد يذكر الجسم بقدرته الفطرية على التوازن. يشمل التعافي أيضا التوافق مع الإيقاعات الطبيعية والوعي البيئي. وقد أدرك ابن سينا أن جودة الهواء وحركة الجسم وتوقيت الراحة كلها عوامل تؤثر على صحة الجهاز التنفسي. فالمشي في الهواء الطلق واستنشاق هواء نقي وضمان حصول الجسم على ضوء الشمس الكافي وممارسة التمارين الرياضية الخفيفة كلها عوامل تسهم في تعزيز المرونة على المدى الطويل. وبالمثل فإن الاهتمام بدورات النوم يتيح للرئتين وسائر الأجهزة إعادة ضبط وظائفها خلال الليل، مما يعزز التقدم المحرز خلال النهار. في جوهره التعافي هو التنظيم الواعي للعادات التي تحافظ على الطاقة وصفاء الذهن والتنفس على مر الزمن. إنه نهج شمولي تتناغم فيه العوامل الجسدية والعاطفية والبيئية معا
في إيقاع متناغم، ما يجعل هذا العلاج الثلاثي عميقا للغاية، ليس مجرد تفاصيله التقنية بل بعده النفسي والروحي. تتطلب المراقبة والتحرر والاستعادة من الممارس تغيير هويته من شخص يعاني من السعال والتعب بشكل سلبي إلى شخص يشارك بنشاط في شفائه. كل ممارسة هي استعادة للقدرة على الفعل. عندما تراقب جسدك بانتباه فإنك تقر بذكائه. عندما تتحرر من التوتر فإنك تمنح نفسك الإذن بالشفاء. عندما تستعيد طاقتك فإنك تؤكد قدرتك على الازدهار. لقد فهم ابن سينا أن صحة الجهاز التنفسي الحقيقية لا تنفصل عن الحرية الداخلية. لا تتعافى الرئتان بمعزل عن بعضهما البعض، بل تعكسان انسجام العقل والجسد والروح. تأملوا للحظة كيف يغير هذا العلاج الثلاثي ليس فقط رئتيك، بل تجربتك الحياتية نفسها. فالتنفس السطحي والمقيد يفسح المجال لاستنشاق متسع، مطلقا الخوف والتعب. ينفتح الصدر ويزداد الصوت صفاء، بل تتحسن وضعيتك مع تنمية الوعي والنية. تبدأ الأعباء العاطفية التي كانت تتجلى جسديا بالزوال. السعال المزمن الذي كان مزعجا ومرهقا يفقد هيمنته، ما كان مصدرا لانزعاج دائم يصبح مدخلا لفهم الذات والحيوية. في هذه العملية يصبح التنفس أكثر من مجرد ضرورة بيولوجية، يصبح معلما ومرآة ومصدرا للتمكين. يؤكد ابن سينا أيضا على الصبر، فالتعافي ليس لحظيا. كل خطوة، الملاحظة والتحرر وإعادة البناء، تتطلب وقتا وتكرارا ووعيا. تستجيب الرئتان كأي جانب من جوانب الجسم تدريجيا، مدمجة التغيير بوتيرة ذكائها الفطري. لكن الممارسة المستمرة تثمر نتائج عميقة. يبدأ الجسم باستعادة توازنه، وتتدفق الطاقة من حيث كانت مقيدة، ويصبح العقل أقل تشابكا مع القلق والإحباط. على مدار أسابيع وأشهر يكون التحول جليا، صدر أخف وإيقاع ثابت وعقل أقل تشتتا بسبب الانزعاج، وإحساس متجدد بالحيوية يشع طوال الحياة. في نهاية المطاف تكمن قوة علاج ابن سينا الثلاثي في تكامله بين الحكمة والملاحظة والعمل. فهو لا يفصل الجسد عن العاطفة ولا الجسد عن العقل. بمراقبة أنماط تنفسك والتخلص مما علق في جسدك ونفسيتك، واستعادة التوازن من خلال التغذية والتنفس والتناغم البيئي، ستنخرط في طيف الشفاء الكامل. هذا النهج يحول الرئتين من عضوين تفاعليين إلى أدوات واعية للحياة، مما يسمح للتنفس بأن يصبح جسرا بين العالمين الداخلي والخارجي، بين الحدود والإمكانات. في هذه الطريقة القديمة تكمن حقيقة خالدة: الصحة الحقيقية تزرع لا تطلب. السعال المزمن والاحتقان وإرهاق الجهاز التنفسي ليست مجرد إزعاجات، بل هي رسائل ودعوات للوعي وفرص للتحول العميق. علاج ابن سينا لا يقتصر على تخفيف الأعراض، بل يعيد صياغة قصة الجسد والعقل والذات. عند ممارسته بتفان يرسي الحل الثلاثي: الملاحظة والتحرر والاستعادة أساسا تزدهر عليه الحيوية والصفاء والحضور النفس. ما إن يكون ضحلا ومقيدا يصبح ممتلئا رنانا ومانحا للحياة. تتدفق الطاقة بحرية، ويتحرك الجسد والعقل والروح معا في انسجام كما أرادت الطبيعة. اعتقد ابن سينا أن للرئتين قصة أعمق بكثير من مجرد حركات التنفس. فبالنسبة له يكشف كل شهيق عن حياة الإنسان، وكل زفير عن ما يحمله في داخله. لقد أدرك أن التنفس لا يستجيب فقط لظروف الجسم، بل أيضا لثقل المشاعر المكبوتة. وفي رأيه غالبا ما تحمل الرئتان ما يكافح الناس للتخلص منه: حزن يلازمهم، وتوتر لا يهدأ، وإرهاق يتراكم في هدوء على مدى أسابيع وشهور دون أن يدركه أحد. لقد رأى في التنفس مرآة ورسولا يعكس الحياة الداخلية التي حاول الكثيرون تجاهلها. لقد شعرت بذلك بنفسك حتى لو لم تعبر عنه بالكلمات. تخيل لحظة غمرك فيها الحزن أو خيبة الأمل. لم يكن صدرك يؤلمك عاطفيا فحسب، بل كان يضيق جسديا. أصبح تنفسك ضحلا غير منتظم أو متردد، لم تكن تقيده بوعي، ومع ذلك شعرت وكأن شيئا ما في داخلك يرفض التمدد تماما. أدرك ابن سينا هذا النمط قبل وقت طويل من النقاشات الحديثة حول التوتر والصحة النفسية. كان يعتقد أن الرئتين تمتصان الضغط العاطفي كما يمتص الجلد البرد، بهدوء وثبات حتى يعجز الجسم عن إخفاء الضغط. تأمل كيف يتغير تنفسك أثناء التوتر المطول. يصبح الشهيق أقصر والزفير أسرع، ويتخذ الجسم وضعية دفاعية. لا يختفي هذا التوتر بانتهاء اللحظة العصيبة، بل يبقى متحولا إلى عادات تشكل كيفية فتح الرئتين وإغلاقهما. لاحظ ابن سينا أن الناس غالبا ما يعيشون سنوات بهذا الانقباض الهادئ،
غير مدركين أنهم يدربون أجسادهم على التنفس بطرق تعكس ثقلا عاطفيا لا حاجة جسدية. كان يعتقد أن السعال المزمن والضيق وعدم انتظام التنفس غالبا ما تكون محاولة من الجسم للتخلص من بقايا عاطفية لا تجد مكانا آخر تذهب إليه. لاحظ أيضا أن الحزن المكتوم له بصمة خاصة، لا ينتج الحزن دائما دموعا، بل ينتج أحيانا صمتا يخفف التنفس أو يضعفه أو يبطئه، يسبب ثقلا يقع خلف عظمة القص مباشرة، وهو موضع غالبا ما يلمسه الناس دون إدراك السبب. اعتقد ابن سينا أنه عندما يطول الحزن دون تعبير تتولى الرئتان مسؤولية حمله تحملانه حتى يجد الجسم طريقة للتخلص منه من خلال التنفس العميق أو السعال أو التنهد أو غيرها من الإيماءات الرقيقة. بالنسبة له لم تكن هذه ردود فعل عشوائية، بل محاولة من الجسم لاستعادة توازنه. ترك التعب أيضا أثرا عميقا على الرئتين، ليس التعب السريع ليوم طويل، بل الإرهاق العميق الذي يتراكم عندما يرهق المرء نفسه دون راحة أو تجديد عاطفي. كان يعتقد أن التعب يضعف مرونة التنفس، مما يجعله أكثر عرضة للاختلال. عندما يتعب الجسم تفتقر الرئتان إلى القوة اللازمة للتخلص من المهيجات أو الحفاظ على إيقاع منتظم. مع مرور الوقت خلق هذا بيئة داخلية تحولت فيها المهيجات البسيطة إلى انزعاج مستمر. لم يعتبر ابن سينا هذا عيبا، بل علامة على أن الجسم يحتاج إلى اللطف لا القوة، والفهم لا المقاومة. ما جعل وجهة نظره قوية للغاية هو التعاطف الكامن وراءها. لم يعتبر السعال المزمن مجرد خلل بسيط، بل اعتبره إشارة إلى أن المرء قد تحمل أكثر مما اعترف به. رأى في النفس شيئا يعكس جوهر الإنسان، همومه، آماله، خيبات أمله، وأعبائه الضمنية. في كتاباته شجع الناس على اعتبار أنفاسهم ليس مجرد وظيفة بيولوجية، بل حليفا رفيقا هادئا يكشف حقائق يتجنبها العقل. عندما تفكر في تنفسك قد تتعرف على أنماط كنت تتجاهلها سابقا. ربما لا يكون ضيق التنفس الذي تشعر به في بعض الأيام نابعا من الطقس أو الهواء، بل من بقايا المشاعر التي حملتها معك حتى الصباح. ربما لا يكون التنفس غير المنتظم الذي يحبطك عيبا، بل رسالة. وربما يكون السعال الذي يعود خلال فترات التوتر هو طريقة جسمك في مطالبتك بتخفيف الحمل الذي تحمله دون توقف. لو كان ابن سينا يرشدك لدعاك إلى الإنصات بتمعن إلى أنفاسك، لا بخوف بل بفضول. سيذكرك بأن الشفاء يبدأ بالوعي، والوعي يبدأ بملاحظة الطرق الدقيقة التي تستجيب بها رئتيك لعالمك الداخلي. سيخبرك أن كل نفس هو فرصة لإطلاق ما حبس طويلا، ولخلق مساحة حيث كان الثقل يسكن، ولإتاحة الفرصة للجسم لاستعادة انسجامه. كان يعتقد أن النفس دواء، ليس لأنه يشفي كل شيء، بل لأنه يكشف كل شيء. وبفهم ما يحاول النفس قوله تبدأ بفهم ما يحتاجه جسدك منذ البداية. تخيل أن تبدأ يومك ليس بتدفق الالتزامات أو التدفق اللامتناهي للإشعارات، بل بلحظة مخصصة بالكامل لتنفسك. فهم ابن سينا أن الطريقة التي نبدأ بها صباحنا لا تشكل رئتينا فحسب، بل طاقتنا وصفاءنا وقدرتنا على الصمود. لقد علم أن التنفس يمكن أن يكون طقسا وممارسة يومية تعيد ربط الجسد والعقل والروح. إنه لطيف ومتعمد ومحول بعمق. فكر في البدء باستنشاق بسيط وواع. اشعر بالهواء وهو يدخل أنفك ويتحرك إلى أسفل حلقك ويملأ رئتيك. دع هذا التنفس الصباحي يكون مقصودا. ضع يدك على صدرك. اشعر بالحركة تحت راحة يدك والتمدد الدقيق الذي غالبا ما يؤخذ على أنه أمر مسلم به. هذا الفعل البسيط من اللمس يؤسسك ويذكرك بأن جسدك حي، وأن رئتيك ليست مجرد أعضاء بل شركاء أحياء في تجربتك اليومية. استنشاق الدفء سواء من ضوء الشمس المتدفق عبر النافذة أو من حرارة يديك الرقيقة قرب فمك يبدأ بإيقاظ نظامك. تحدث ابن سينا عن خصائص الدفء العلاجية أثناء انتقاله مع الهواء إلى رئتيك، مخففا الركود ومزيلا التوتر. ثم ازفر ببطء وترو، تاركا الهواء يخرج من جسمك، كما لو أنه لا يحمل ثاني أكسيد الكربون فحسب، بل أيضا بقايا القلق وبقايا هموم الأمس وثقل المشاعر المكبوتة. كل زفير هو فرصة للتخلص مما لم يعد يفيدك، هدية واعية لجسمك من الراحة والتجديد. توقف بعد كل نفس، لاحظ الصمت الذي يليه. هذه هي المساحة التي يبدأ فيها الشفاء الوضعي الجسدية بالغة الأهمية. شدد ابن سينا على الاتساق، لأن شكل الجسم يحدد سهولة التنفس. اجلس أو قف بطريقة تفتح الصدر بشكل طبيعي، مما يسمح للرئتين بالتمدد بشكل كامل.
تخيل القفص الصدري كقفص لطيف يتمدد بما يكفي للسماح للتنفس بالتدفق بحرية دون إجبار. يصبح الجسم عند اتساقه شريكا في الطقوس، داعما قدرة الرئتين على العمل بكامل طاقتها وفعاليتها. ثمة قوة في هذا التعديل الدقيق، فهو يحول التنفس من ضرورة آلية إلى فعل واع من الرعاية والاستعادة. المراقبة الصامتة للتنفس هي المرحلة التالية. لا تتسرع، لا تصدر أحكاما، لاحظ ببساطة، اشعر بالإيقاع والعمق والحرارة، راقب دون أي تدخل كشاهد على نهر يتدفق عبر جسدك. في هذه اللحظات تبدأ برصد أنماط دقيقة، مناطق سطحية تقاوم الامتلاء، وتوقفات حيث يتبقى التوتر والتمدد والانكماش الطبيعيان اللذان يشيران إلى التوازن أو عدم التوازن. هذا الانتباه الواعي هو جوهر الطقوس، إذ يربط بين فعل التنفس الجسدي والحالة النفسية التي يحملها التنفس. يصبح الوعي بحد ذاته شكلاً من أشكال العلاج اللطيف. أوصى ابن سينا أيضاً بممارسات تكميلية لتعزيز هذه الطقوس. يمكن دمج استنشاق البخار الخفيف باستخدام بخار دافئ لفتح المجاري الهوائية وتخفيف التهيج وتخفيف الركود. في ممارسة الصباح إنها ليست مجرد تدليل، إنها أفعال مقصودة تلبي حاجة الرئتين للرطوبة والدفء والاهتمام اللطيف. تتراكم هذه الحركات الصغيرة منشئة إيقاعاً يتعلم فيه الجسم إطلاق الهواء واستعادته بشكل طبيعي. بمرور الوقت يتحول ما يبدأ كفعل مقصود إلى حالة توازن اعتيادية. يتيح المساء فرصة خاصة لممارسة طقوسه، فمع استقرار توتر اليوم في الجسم تعيد ممارسة التطهير الهدوء. فالتنفس العميق اللطيف قبل النوم والذي يزفر بوعي وإدراك يساعد الرئتين على التخلص من بقايا التوتر المتراكم، ويعكس طقس المساء أجواء الصباح مهدئ متأنٍ مجدد. إنه دورة من الانتباه والتحرر والتجديد. تختتم اليوم برعاية واعية لجهازك التنفسي. وقد أدرك ابن سينا أن المواظبة على هذه الطقوس المكررة يومياً أكثر تأثيراً من أي علاج متقطع أو تدخل لحظي. هذه الممارسات تبدو بسيطة بشكل خادع، لكن تأثيرها عميق. تعلمك هذه الممارسات ملاحظة الطرق الدقيقة التي يخزن بها جسمك المشاعر والتوتر والإرهاق. تعيدك إلى إيقاع غالباً ما تخفيه الحياة العصرية. إيقاع التنفس المنتظم والعميق والمتعمد. تبدأ بالشعور بالفرق في صدرك وفي مزاجك وفي حضورك. يتذكر الجسم الرعاية وتتذكر الرئتان الحرية. بضع دقائق تكرسها هذه الطقوس يومياً تصبح إعلاناً أنك مستعد للقاء نفسك باهتمام، وأنك قادر على الحفاظ على صحتك، وأن أنفاسك حليف حي في رحلتك نحو التوازن. لم تكن حكمة ابن سينا متجذرة في التعقيد بل في العمق، فقد بين أن الشفاء لا يقتصر على الطب أو العلاجات، بل يشمل الوعي والانتباه والممارسة المتعمدة بالالتزام بطقوس يومية. تنفس الصباح والوضعية والمراقبة واستنشاق البخار وإطلاقه مساءً تهيئ بيئة رئوية تخفف من تأثير المهيجات والتوتر والركود. تستعيد تدفق طاقتك وصفاء ذهنك وثبات صدرك. ومع استمرارك يوماً بعد يوم تكتشف أن رئتيك لم تعدا مجرد نجاة، بل تزدهران، تحملانك خلال الحياة بسهولة وقوة وشعوراً جديداً بالحرية. كم مرة وجدت نفسك تفكر: لطالما عانيت من ضعف في رئتي، أو أمرض بسهولة، لا أستطيع فعل شيء حيال ذلك. هذه الأفكار هادئة، تكاد تكون خفية، لكنها تشكل طريقة استجابة جسمك للحياة. إنها حكايات خفية راسخة في أعماقك لدرجة أنك قد لا تلاحظها، ومع ذلك تحدد طاقتك ومرونتك وحتى إيقاع تنفسك. لقد فهم ابن سينا هذا الأمر بعمق. لقد أدرك أن الشفاء ليس مجرد علاجات أو طقوس، بل يبدأ بالقصة التي ترويها لنفسك عن هويتك. لتحسين صحتك التنفسية عليك أولاً تغيير هويتك. يعيش كثير من الناس تحت وطأة قيود خفية: الاعتقاد بأن رئاتهم هشة، وأن السعال أمر لا مفر منه، وأن الحيوية شيء يمتلكه الآخرون لكنهم لا يستطيعون الوصول إليه. هذه المعتقدات أغلال خفية تؤثر على عمق شهيقك وثقة حديثك وحتى مدى اتساع صدرك. قد تتبع علاجات أو تمارس تمارين رياضية أو تجرب علاجات، ولكن إذا كان العقل معتادا على توقع الضعف فإن الجسد يتبعه. علم ابن سينا أن العقل والجسد لا ينفصلان بهذه الطريقة. الرئتان ليستا مجرد أعضاء، بل هما آلات موسيقية تعزف الأغنية التي تعتقد أنك تستطيع غناءها. كيف نبدأ إذن بإعادة صياغة تلك الأغنية؟ الخطوة الأولى هي الوعي. لاحظ اللغة الداخلية التي تستخدمها. هل تصف أنفاسك بأنها سطحية أو هشة أو إشكالية؟ كل كلمة تحمل طاقة، كل سرد داخلي
يغذي إما القيود أو الإمكانيات. بتسليط الضوء على هذه الأفكار تبدأ بكشف الافتراضات الخفية التي شكلت صحتك. الوعي هو الثورة الهادئة التي تسبق أي تغيير جسدي. إنها اللحظة التي تدرك فيها أن قصة الضعف هي مجرد قصة وليست حقيقة. يذكرك ابن سينا بأن الهوية خيار وليست جملة. الخطوة التالية هي إعادة صياغة مدروسة. ابدأ بتأكيد قدراتك بوعي. قل لنفسك: أنا أتنفس بقوة، أنا مرن، رئتاي قادرتان على استعادة التوازن. هذه العبارات ليست سحرا، إنها شكل من أشكال التدريب يعيد تشكيل المسارات العصبية التي توجه ليس فقط أفكارك بل أيضا وظائفك الفسيولوجية. عندما يتغير العقل يتبعه الجسد. يصبح التنفس أكثر امتلاء وثباتا واتساعا. ما كان يبدو هشا في السابق أصبح يبدو طبيعيا بل حتميا. يتطلب التحول شجاعة لأنه يتحدى تصورات الذات الراسخة. إنه يطلب منك التخلي عن هويتك المألوفة كمريض دائم أو هش، والدخول في شيء غير مألوف ممكن حاضر وقادر. قد يبدو هذا الأمر مزعجا في البداية، فالمعتقدات القديمة تقاوم وتهمس بالشك وتذكرك بإخفاقات الماضي. وقد أقر ابن سينا بأن عدم الراحة جزء من النمو. قد يقاوم الجسد والعقل التغيير في البداية، لكن المثابرة، الخيار الهادئ والمستمر للعمل انطلاقا من هوية جديدة، هي ما يسمح للرئتين بتذكر الحرية بدلا من القيود. الفعل يعزز الإيمان. الشفاء ليس استسلاما. عندما تطبق طقوسا يومية لرئتيك وتمارس التنفس الواعي وتتفاعل مع احتياجات جسدك باهتمام، تثبت لنفسك جسديا أنك قادر. كل نفس متعمد، كل لحظة ملاحظة، كل وقفة طقسية تصبح دليلا على عكس الاعتقاد السائد. أنت تعيد تدريب ليس رئتيك فحسب بل نظامك الداخلي بأكمله ليعمل من منطلق الثقة بالنفس والكفاءة. تصبح الهوية والفعل متلازمين، لا يتغير أحدهما بدون الآخر. يتضمن جزء من هذه العملية أيضا تحويل النظرة من الضحية إلى الوصاية. اعتقد ابن سينا أن الضرر الأكبر لا يأتي من السعال نفسه بل من الاستسلام له. عندما ترى نفسك متألما سلبيا فإن كل عرض يعزز اعتقادك بالضعف. عندما تبدأ برؤية نفسك حارسا لرئتيك يصبح كل نفس أداة وكل طقس خيارا وكل يوم فرصة لتعزيز هويتك الجديدة. لم تعد تتفاعل مع جسدك بل تتعاون معه. أخيرا ادرك أن إعادة صياغة هويتك التنفسية ليست لحظية بل تتكشف تدريجيا بخطوات صغيرة ومدروسة. في كل لحظة تشعر فيها بتوتر في صدرك فتطلقه بوعي، وفي كل مرة تختار فيها نفسا واعيا بدلا من التوتر، وكل طقس تؤدى فيه باهتمام بدلا من الالتزام، يعزز الرواية الجديدة على مر الأسابيع والأشهر. تتلاشى قصة الهشاشة القديمة. ما يبقى هو صورة ذاتية متجذرة في القدرة والمرونة والحرية المتجسدة. علم ابن سينا أن الصحة لا تنفصل عن الهوية، وباحتضان هذه الحقيقة تبدأ رئتيك في عكس ليس الماضي بل الإمكانات التي تختار أن تعيشها. علم ابن سينا أن القوة الحقيقية لا تكمن في فعل شفاء واحد بل في الخيارات الهادئة والمتكررة التي تشكل الحياة. مرونة الجهاز التنفسي كأي شكل عميق من أشكال العافية لا تنبع من علاج لمرة واحدة بل من عادات نلتزم بها باستمرار، وطقوس تصبح جزءا من حياتنا اليومية، واهتمامنا بأدق تفاصيل حياتنا اليومية التي غالبا ما نغفل عنها. كم مرة نسعى وراء